السلام عليكم. Voilà، نبينا وراني بخير على خير، الحمد لله. Oui، كنت شوية عيانة، مريضة كما يمرضوا كاع الناس. علاه ما عنديش droit انا نمرض؟ عندي droit نمرض، بصح هي انا والو، والله العظيم غير اشهار اللي راكي درتيه vraiment c'est pas gentil. كيف هذا؟ تقولي هذيك المرأة هذيك زولا تقولي هذيك المرأة هذيك زولا واقفة معايا وشدتني وتطيب لي وتحط لي وتجيب لي الدواء، مع الاخر تهضروا فيها هكذا. Non، c'est pas gentil، والله غير c'est pas gentil، parce que c'est une femme formidable، courageuse، parce que انا il faut me supporter كي نكون مريضة. Elle m'a supporté مسكينة، elle m'a supporté مسكينة، وتجيب لي ناكل وتحط لي وتساعفني، والحمد لله. ماشي غير جارة برك، هادي حبيبة واختي، زولا اختي ما كاش خوتها. ايا بركونا من الدعايات، بركونا من القول وقال هدايا، y en a marre. خلوني نبرا tranquille، والله العظيم c'est trop، c'est trop. كاين شي ناس اللي كانوا يجوني وكي سمعوني باللي مريضة كاع قطعوا رجليهم، كاع ما راهمش يجوا. Alors من فضلكم هادوك الناس اقعدوا وين راكم à vie. Voilà، انا l'essentiel الجمهور ديالي، هذا ما كان. والجمهور ديالي نقول لكم اني لاباس عليا. Oui، مرضت كيما الناس كاع تمرض وما يمرضوش، ما نمرضش، tranquille الحمد لله. دوكاتيك ça va mieux grâce حبيبتي وجارتي واختي زولا، وقفت معايا، والله العظيم وقفت معايا وقفة تاع الصح، فاميلتي وما داروهاش. Allez الشعب ديالي نقول لكم ان شاء الله نتلاقاو وان شاء الله نحبوا بزاف الجمهور ديالي وتوحشتكم يا ال public تاعي. وما تخموش بي وانا دوك توقف على رجليها يا حضرة، انا عودة كي نعول نعول. Allez، bisous.